زيرو تحميله. هذا شنو كيعني؟ كيعني بان البي ام يو ما ديماراش اصلا صافي. وبما ان التليفون ديجا مخدوم، شوف مخدوم السي بي يو، مخدومه الذاكره، دونك البي ام يو يقدر ما يديماريش. يقدر لك كان شي غلط هنا في الخدمه. شنو هما الاغلاط؟ ممكن الاشارات ديال الباك، الفولتيات ديال الباك اللي كيجيو للبي ام يو والسي بي يو يقدر مع الخدمه يتشورتاو، ولا غادي نشوفوا واحد الكلوك ولا واحد التردد اللي كيخرج هو من البي ام يو للسي بي يو، خاص ضروري يوصل عاد ممكن ديك الساعه البي ام يو ديماري. صافي الشباب، يلا غادي نمشيو نديرو بيان عملي. نشوفوا اول حاجه، الحاجه اللي كتجيني مخدومه خاصني نعاود نفيريفيها. مفهوم؟ ميمكنش لي انا واحد خدام ونمشي دابا نقصد البي ام يو بانه ما ديماريش، حتى نفيريفيو هادشي، نشوفوا داكشي واش مزيان.